سلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ توحشتكم توحشتكم. تفك لي يدي من هنا، شوفوا وربطته بهاد الكتانه هذه. بغيت ندير غير العشاء ما قدرتش. المهم الحبيبات ديالي، كما كتشوفوا غادي نمشي دابا ندير العشاء، خليكم معايا. الاول بعدا نغسل هاد الفريسه هذه اللي عندي هنايا، عاد غنقدر نعمل العشاء. عندي مواعن هنايا، الله جيت من الخدمة وسمحت فيهم نغسلهم، عاد غادي نوجد ندير العشاء.